نحي الفيستا. ما تحيش. هذا اللي بيت الشر. دار لي surprise، انا حنرقد حتى صدم ليا جدكم. افتحي الكراج، كاري موطويا. واش راك طيب؟ عند العبسه تاع التوانسة. انا ما عنديش انا قضيان، عندي غير الكاشير والبيض. هادي وهادي يقليو الكاشير. رحمة ربي. تاع التوانسة. راه. وكان عارف ذاك جاي وكان راني شريت لك bébé. دوك ماما تضيق لها كي تسمع بلاك بيت هنا. لا في البلد جاي للدار. عيط لماما سمعوها. جوزي لي يما. مانيش جاي للدار. كيف ماكش جاي للدار؟ مانيش جاي للدار صح. كيف ماكش جاي للدار؟ راح تبات. راني بايت في الزنقة. ما تبخلش بيا خاطر. راني بايت عند واحد. راني بايت عند واحدة. بعد ملي جيت ما بتش عندي. دي هاي حرقاتك. وين راك تبات؟ انا البارح على بها يومين ما بنتش. وين كون؟ وين راك تبات؟ وين؟ الو قلت لك غدوة تجي، غدوة تجي، غدوة تجي. والله غير راهي لك. هضري هضري. الو oui tata، راهو معايا tata، متخافيش. راهو معايا ماما، ما تخافيش، راهو معايا. هيا bonne nuit، bye bye. صح. حاتم بالبسكيلة. Merci وانتد، merci mon frère. مسكين عيطلو في نص الليل، درنا la commande، درت la commande لخويا غادني مسكين، جا عندي خلصت عليه بالكاشير والبيض بلا خبز. عيطت لوانتد تهلا فيه، دارلو ساندويتش كبده ودارلو شوية بيستون. شوفوا عمرهولو دوبلاهولو، قولوا ميرسي يعطيك الصحة. دوك نطاقي لكم هنا l'équipe الانستغرام ديالو، يدير la livraison ويخدم في الليل.